مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف ضناشي. سلام من صبا برد. لك حل عني يا والله داخلي من كل هالعيشة. لك حاجة بقى يا زلمة، ما قت السما الشيت نشبها. لك حميد ربك ما في وراك عيدة ولا. أخي الحمد لله، بس كمان هالوضع بطقي. عمي دقيقة دقيقة، انت ولا ابو عبدو عكعك؟ شو جاب سيرته هذا الكركر؟ لك هلا ما كنت عارف تقول اسمه عكعك، ابو عبدو عكعك. لك تضرب انت والكعكع، قلت لك حل عني بقى. طيب ماشي، انت باينتك نسيت المثل اللي بيقول اللي بيشوف مصيبة غيره بتهون عليه مصيبته. وشو مصيبة الكعكع؟ لك العكعك يبعت لك حمى تسلق بدنك. المهم ابو عبدو عكعك هذا اللي مو عاجبك وراه 10 اولاد افواه وارانب، يعني مو مثل منك بقمع راسك انا والعذاب وهواك. ايه واذا يعني؟ لك شو اذا يعني؟ يا سيدي الله وكيلك ما في مرة شفته الا مشنك وضحكته لأدانه. هلا عنده 10 اولاد وطول مو قاعد عم يضحك. لك ويا ريت منه. شلون يعني يا ريت منه؟ لك العكعك ما بيجيب اولاد مفوخر يعني. لكن هدول العشرة شو ربحهم بسحب محارم القطة؟ لك لا هدول اولاد ابكاوا. لحظة لحط حبة تحت لساني. شو أبكاوا؟ يخرب بيتك على الخبرية. لك والله اولاده لأبكاوا. حطيت تحميلة تحت لسانه؟ ايه فيها العافية ان شاء الله. عمي هذا أبكاوا ما معه هوية، جوزناه بكتاب شيخ وسترنا عليه. شلون يعني ما معه هوية؟ لكردي هذا دادا ما بيطلع له هوية. حاصله بلش أبكاوا يبزر، ومثل ما بتعرف الكراد مثل الألمان ما بيجيبوا أولاد كتير، على روس تضرع يعني. ايه حذرين هنن بهالمسألة. وروح يا أبكاوا تروح 10 أولاد بطيس بعض. وكلهم تسجلوا على اسم أبو عبدو؟ لك كم مرة بدي أعد لك إياها، ما في ضرابة حبيبي، ما في هوية. طيب وينه هلا أبو كاوا؟ عفطول مسكين بالنيروز من 5 سنين. يا زلمة مواطن عم يحتفل بعيد بعفطول، يخرب بيتهم. بعدين مو نيروز، نوروز. نيروز. نوروز. نيروز. نوروز. بقى عم نحكي لك القصة، شو ما بتحكي لنا على ليه؟ ولساته جوا لهلا؟ ايه لساته جوا، مع انه سمحوا بالنيروز وعطوا هوية للكراد، بس هلا الجماعة ناويين يعملوا دولة لحالهم. مين قال لك بدهم يعملوا دولة لحالهم؟ هيك عم يحكي صالح مسلم وجماعته. ايه بس مو هيك حكى مشعل التمو. شو حكى مشعل التمو سيدي؟ مشعل التمو دعا لوحدة سوريا وانصهار الأكراد بالمجتمع السوري لأنهم سوريين. ايه طيب ما يجي يحكي مع هذا مسلم؟ لك قتلوه للتمو الله يرحمه. قتلوه؟ ايه على قولة أبجارو بيروخ بنيخ بيضل خرا. بكل يد مدرجة.